لهالدرجة الدموع غالية على الفريق. لأن الحكم ظالم، طرد من عندنا اثنين، يطرد الجولشي، الجولشي يعني في واحد يطرد الجولشي، الحارس الملعب، ظلم ظلم، حرام يطرد اثنين والحارس يعني. اثنين مطرودين و2-0، يعني الحكم لين متى؟ مع الحكم مع البحرين ضدنا، هو مع البحرين ضدنا، البحرينيين كسرونا وكان لعب. صار له ساعة بس كلهم يضربون اللاعبين العراقيين وما سوى لهم شيء. الحكم سيء يعني. سيء إلى درجة حكم متحيز. لازم كان يطلعوا 10 من اللعاب البحرينيين، 100 واحد غلط بس ولا واحد طلعوه، ايش هذا؟ يكسرون عادي. يعني البلنتي غلط؟ ما اعرف شو بلنتي. بس اقول حسبي الله ونعم الوكيل، وان شاء الله احنا نفوز، بس اقول لك الحكم متحيز. انتوا اللي اسستوا الملعب وانتوا خسرانين، لا لحد الان خسرانين اثنين. احنا دا نلعب ومهم احنا موجودين بالخليج. انتوا قبل مؤسسين الملعب، بس هالمرة شكلكم اسستوا على الخسائر. احنا موجودين وراح نلعب. ثالث مسيره في كاس الخليج وثالث خسائر من متى؟ بس جبنا اسيا، لا تنسى، لا تنسى كاس اسيا جابوه العراق، احنا ابطال اسيا. هذا اول بس الحين ابطال اسيا، ابطال اسيا. حتى يلعب مثل العراق، صح خسرانين بس خسرانين بشرف. جايبين هدف تقليص الفارق. احنا العراقيين اولا وراح نجيب الهدف الثاني. بعدكم خسرانين. مو مشكلة خسرانين، بس اقول لك انه احنا عراقيين واحنا ابطال اسيا، والخليج عادي بس اسيا كبيرة والعراق حيفوز. شوف حتى بس تعرفون انه لو مهما يكون، لو مهما شو يسوون بالعراقيين يبقون هم الاولين، يبقون هم الفايزين غصبا ما عليكم، okay؟ ان شاء الله نجيب الثاني والثالث لان نلعب بشرف، ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا رب الثاني والثالث والرابع والخامس، وحصوة بعين الحاسود، ان شاء الله يا رب الفوز لنا لان احنا نلعب بشرف. احنا عراقيين واسود الرافدين احنا. بعدكم خسرانين. وان شاء الله يا رب نربح.